مساء الخير ومساء النور. انا من السطح كنصور لكم ونهضر معاكم. هذه الشريحة، الكحلة والبيضة. الكحلة كتكون كحلة في الاصل، والبيضة كتكون خضرة، اللون ديالها خضر. وهذه زرعة الكتان، كما كتشوفوا. دابا بغيت نصايب هاد الشريحة البنات والحباب. البرد الصراحة، فين ما كتقاد ليا كندير وحده اخرى. فالشريحه سبحان الله العظيم مذكوره في القران التين والزيتون. فانا اليوم غادي ندير التين المجفف مع الزيتون بهذه الطريقه. وهذا التمر غنديره في واحد الوصفه اخرى، غير شديت عليه وصافي. فالمهم، اليوم غندير التين والزيتون بوحدهم، وكندير معاهم بعض المرات الثومه. ولكن اليوم غندير غير التين والزيتون فقط. كما كتشوفوا، الطريقه ديال التقطاع. وركزوا لي على البلديه. شوفوا البنات والحباب، الشريحه البلديه قطعوها بهذه الطريقه هذه صغيره. علاش؟ باش كتجي سهله ملي تهزوها بمعلقه، وكذلك كتشرب داك زيت الزيتون، وكتجي زوينه ولذيذه، كتكون مشاربه زيت الزيتون مزيان. صافي، وهذه هي النتيجه. درت هادو جوج قراعي. فكنتمنى لكم الصحة والعافية، وكانت هذه هي النتيجة. شاركت معكم هاد العلاج الطبيعي. الصراحة العلاج ديال السعال وديال الكحبة وديال البرد، وكيقوي المناعة. فأسهل حاجة. المهم أنا ما درتش التومه، اللي بغى يديرها بصحته. وشكرا لكم، تحياتي لكم، ما تنسوش لي البصمة.